بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني وأخواتي الأعزاء. اليوم راح أكمل دروس البيوكيمستري الكيمياء الحيوية المتعلقة بالدي ان اي والار ان اي. في الدرس السابق تكلمنا عن وظائف الدي ان اي والار ان اي، وين يكون الدي ان اي وين يكون الار ان اي، ونظرة عامة شمولية عن الخطوات والمراحل اللي راح نتطرق لها في الدروس القادمة. اليوم راح نتكلم عن الستراكشر اوف دي ان اي اند ار ان اي، تركيبه الدي ان اي والار ان اي. اليوم تجربه جديده مع البروجيكتور، ان شاء الله تنجح على اساس يكون الرسم يكون اسهل والالوان تكون اوضح. المهم، فالدرس اليوم حول الدي ان اي والار ان اي ستراكشر. في البدايه لازم نعرف بان the components of DNA and RNA are كذا، 1 2 3. لازم نعرف بان الدي ان اي يتكون من 4 مكونات، 3 مكونات. اول مكون هو اول مكون هو البنتوز. البنتوز هو السكر او 5 كربون شوجر مولكيول اللي نشوفه هنا في هذا الرسم. هذا يسمى البنتوز، ويتكون كذلك من الفوسفيت جروب اللي نشوفه في هذا الرسم، وكذلك يتكون من 4 different bases، 4 انواع من البيسز، وهذه البيسز كلها راح نشرحها نشوفها قدامنا بالشكل قدامنا. In DNA the pentose is deoxyribose. اول شيء لازم نعرف بان البنتوز عندنا نوعين، عندنا الديوكسيرايبوز اللي راح تستخدم في الدي ان اي، وكذلك عندنا نوع ثاني من البنتوز يسمى بالرايبوز، وهذا النوع يتم استخدامه في امور ثانيه في الار ان اي، وكذلك راح نشوفه ايضا اذا تذكرون دروس الاي تي بي والاي دي بي والاي ام بي. هذا الرايبوز هو المستخدم في الادينوسين تراي فوسفيت، يستخدم الرايبوز شوجر. اما في الدي ان اي نستخدم الديوكسيرايبوز. طبعا شلون الفرق بين الديوكسيرايبوز والرايبوز؟ بكل بساطه هنا عندنا اتش، هنا عندنا او اتش، هيدروكسيل جروب. فالفرق ان هنا ما عندنا او، ما عندنا اكسجين، فبالتالي تم تسميته بالديوكسي، يعني without oxygen، ديوكسيرايبوز شوجر. طبعا الديوكسيرايبوز عباره عن 5 كربونز، الكربون الاول موجود في هذا الجزء، والكربون الثاني هنا، والكربون الثالث هني، والكربون الرابع هني، والكربون الخامس موجود هني. هذا الكربون الخامس. طبعا حطينا اشاره في الكتب العلميه، يتم يحط وضع اشاره عشان التفريق بين الكربونز اللي موجوده هني والكربونز اللي موجوده في البيسز. فاذا احنا عندنا في الدي ان اي the pentose is deoxyribose، المستخدم هو الديوكسيرايبوز وليس الرايبوز. وكذلك عندنا الديوكسيرايبوز يتكون من 2 purine bases، 2 purine bases اللي هم هذه purine bases 1 2 اللي هم شنو؟ الادينين والجوانين. فعندنا ادينين والجوانين، وهذا الكربون رقم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كربونز. طبعا كلهم راح يتم استخدامهم في الحمض النووي في الدي ان اي، ولكن الترتيب يكون مختلف. وكذلك عندنا تي بيرميدين بيسز اللي هم السيتوسين والثايمين، سيتوسين والثايمين. كربون رقم 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. وكذلك عندنا الثايمين الموجود هنا. فاذا هنا عندنا البيرميدين والبيورين. طيب هذا اليوراسيل شنو؟ اليوراسيل هذا فقط يتم استخدامه في تركيب، يدش في تركيب الار ان اي. فاذا قلنا بنفرق بين الار ان اي والدي ان اي، ان على مستوى البيسس في الدي ان اي نستخدم بيرميدينز سيتوسين والثايمين وبيورين ادينين جوانين. في الار ان اي نستخدم على مستوى البيورين الادينين والجوانين والسيتوسين واليوراسيل انستد اوف ثايمين بدال الثايمين. فاذا عندنا في البيرميدين عندنا سيتوسين وثايمين،
In RNA the pentose is ribose. فإذا في RNA كذلك عندنا على مستوى البنتوسس هذا لل RNA. تمام؟ فإذا عندنا في RNA the pentose is ribose. And instead of thymine it has pyrimidine base uracil. فبدال الثايمين راح نستخدم اليورسل. A base is attached to the one carbon of the sugar. طيب شلون يتم تركيب البنتوز مع البيسس؟ يتم تركيبهم عن طريق الكربون نمبر 1. مثل ما احنا عندنا هنا بالصورة تم تركيب البيز مع البيرميدين. فعند الكربون رقم 1 هذا عندنا رقم 1 وهذا عندنا رقم 1. فتم تركيب البيس مع البنتوز شوجر عن طريق وصله في الكربون نمبر 1. The combination of a purine or pyrimidine دققوا معي. اتحاد البيورين والبيرميدين مع الدياكسيرايبوز او الرايبوز مثل ما صار هني، صار اتحاد مع البنتوز مع البيس. هذا الاتحاد، هذا الكومباينيشن of purine or pyrimidine base to ribose or deoxyribose generate a nucleotide. A nucleoside عفوا. A nucleoside. فإذا هذا الشكل اللي نشوفه هذا اللي بالمربع الأحمر هذا يسمى بالنيوكليوسايد. النيوكليوسايد بس إذا تذكرون احنا في الدرس السابق تكلمنا أن الدي ان اي عبارة عن strands of nucleotides. طيب احنا لحد الحين ما سوينا النيوكليوتايد، احنا الحين تم صناعة النيوكليوسايد. The addition of one or more phosphate groups to the 5 carbon of the sugar component of كذا. الحين اشرح شنو هذا الكلام. فإذا احنا أول شيء ركبنا البنتوز مع البيسس كون لنا شيء يسمى بالنيوكليوسايد. إذا أضفنا مع النيوكليوسايد على النيوكليوسايد فوسفيت جروب هذا المركب كله يسمى بالنيوكليوتايد. فإذا شنو الفرق بين النيوكليوتايد والنيوكليوسايد؟ النيوكليوتايد مع فوسفيت جروب والنيوكليوسايد بدون فوسفيت جروب. بكل بساطة هذا النيوكليوسايد وهذا كاملا يسمى بالنيوكليوتايد. هذا كاملا بالشكل هذا يسمى بالنيوكليوتايد. فإذا هذا النيوكليوتايد. الدي ان اي يتكون من سلسلة مترابطة من النيوكليوتايدز. فإذا طبعا شنو اللي يربط بين البنتوز؟ طبعا بين البنتوز والفوسفيت جروب رابط هذا الرابط يصير في الكربون نمبر 5. في الكربون نمبر 5 الفوسفيت جروب يتحد مع البنتوز عن طريق لينكج بوند. هذا البوند يسمى فوسفودايستر بوند. فوسفودايستر بوند بمعنى ان داي يعني اثنين، بمعنى ان عندنا في ارتباط مع اثنين من نيوكليوتايد من اليمين. يعني هني لو كملنا الصورة راح يكون هنالك ايضا بنتوز الثاني راح يرتبط طبعا مع هني راح يرتبط مع الكربون نمبر 3. فالرابط راح يكون بالكربون 5 والرابط يكون الثاني مع الكربون نمبر 3. بعدين الدرس القادم راح نتكلم عن شلون يتكون دي ان اي وشلون ان هذه النيوكليوتايد تكون مترابطه مع بعضها. فاذا the addition of one or more phosphate groups to the 5 carbon of the sugar component of a nucleoside by an ester bond, phosphodiester bond,
produces a nucleotide. طبعا هذا الايستر بوند، هذا دايستر بوند شبيه مثلا البيبتايد بوند اللي تكلمنا عنه في السابق في دروس البروتين، وقلنا شلون الاحماض الامينيه تترابط. فعندنا احنا بيبتايد بوند، وهنا عندنا فوسفودايستر بوند يكون بين النيوكليوتايد في الدي ان اي. فهذا تمام كلام في هذا الدرس هو الاستراكشر للدي ان اي. لابد من اخذ هذه المقدمه، لازم اول شيء نتعلم المصطلحات ونعرف شنو الفرق بين النيوكليوتايد والنيوكليوسايد، وشنو الفرق بين البيورين والبيرميدين والبنتوزز وغيرها، على اساس في الدروس القادمه لما نتعمق في الدروس ان شاء الله يكون الفهم اوضح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.